شبيك؟ وقفت من التعبه. لك بدينا بالغباء، سمع تعبت من الوقفة. لازم كل شيء يتحول. اي مثلا الحياة تصير يمنا ونجيب لها دشبول ونسويها، لك بابا اسمها يتغير. اخ لازم اصعد، كافي مذلة وبهانه. لك اولا اسمها مذلة ومهانه. ثاني شيء اللي يريد يصعد ما يبوع بالسما، هذا اللي يريد يموت يسوي حركات. طيب روح. اي تعال عصر دوري يوميتك. بس انا ما عندي غير 1000 دينار، شنطو زرنيخ. خل اطب على بالصيدليه بلكي الله يشوفني بالعلاج. هاي شو مسوي بالعالم؟ شو 3 على مغذي ليش؟ ينقل بيانات هذا شنو؟ مغذي بالخشم؟ واحد باذنه، واحد برجله. ابو غبية؟ لك انت جابك هنا؟ عايف شغلة الحدادة والصنعة اللي بيها الخير واللقمة الطيبة وجايبني هنا تشغل منظف، لك ما تستحي بنجلاديش انت؟ احترم نفسك، انت مكان محترم ولا تصيح. وانا بالصيدلية. انا بالصيدلية. شنو؟ انا بالصيدلية. وانت وين شهادتك؟ شهادتي موجودة. لك انت سكر وياي بالحداده، اقول لك جيب لي شيشة تجيب لي كوسره. احترم نفسك. شنو احترم نفسك؟ والله اللي يجيك هسه ايش تنطي؟ والله اللي يجيك على تحميله تنطي زاوية لو تنطي رماده. بطل هاي سوالفك بطلها. والله ما تضربني شيش بالوريد، شيش مال الحين. احترم نفسك لا تتفضل تكثر. احترم نفسي؟ اي احترم نفسك. ما تحترم ارواح الناس.